اليوم اللي يشوف الماتش معناها ما لعبناش فيه برشا كوره، خاطر vu terrain خايب، وزيد معناها joueurs ضيعوا برشا وقت، لكن هذا الكل معناها on a dominé pratiquement الماتش كله عندنا، à part معناها زوج اهداف قبلناهم هفوة وباهته من نحن، normalement ما نقبلهمش في حجم فريق في حجم الترجي، لازمش يقبل هدف كيما هكا. هذا الكل يوريك القوة الشخصية نتاع الجوارات. رجعنا سجلنا زوج اهداف وكان نجموا معناها جبنا فرص في الاخر، كورتين وكرة ماهر، كنا نجموا نقتلوا طرح، لكن الله غالب نقطة ضيعنا زوج نقاط، لكن نقطة مش خايبة في ملعب نتصور معناها مش فرق كل باش تجي تروح به معناها بانتصار ولا بتعادل. ديما احنا الاولانيين، ماتش جاي مازال مع صفاقس، اخر ماتش في ال retour، يعني ان شاء الله ماتش كيما نقولوا باش نربحوه باش نبعدوا نهربوا عليهم quand même، خليو شوية اريحية لينا احنا. donc match نحضروا كيما الماتش الكل الاخرين، وان شاء الله au moins يكون terrain باهي في رادس والجمهور معنا، ان شاء الله بقدر ربي نكملوا phase retour معناها en beauté.